السلام عليكم. ايه اللي بيحصل مع بروس ويليز؟ الحكايه ان من سنتين صرح المقربين من بروس انه عنده صعوبه في النطق وانه غالبا هيضطر يعتذر، بس مؤخرا التشخيص بقى اوضح: فرونتو تمبرال ديمنشيا او الخرف الجبهي الصدغي، وللاسف ده مش تشخيص كويس. خلينا كده نرجع خطوتين لورا. مش احنا في لغتنا الدارجه بنقول ان فلان ده كبر وخرف؟ اهو تعريف الخرف ده طبيا هو تراجع في الوظائف العقليه زي الادراك، اللغه، الذاكره، السلوك والشخصيه، بيأثر على حياه المريض ومتابعته لانشطته اليوميه. التراجع ده بيحصل بسبب تلف في انسجه المخ، اما بسبب الشيخوخه والتقدم في السن عادي، الخلايا ما بتبقاش قادره تجدد نفسها، او بسبب عوامل جينيه او وراثيه، او اصابه في المخ نتيجه لحادثه او ورم. وبما ان المخ مش منطقه واحده، متقسم لمجموعه من المناطق، كل منطقه مسؤوله عن وظيفه او مجموعه من الوظائف، فمكان التلف ده بيحدد نوع الاعراض اللي هتظهر على الشخص. الخرف الجبهي الصدغي اللي بروس ويليز مصاب بيه تلف في الجزء الجبهي اللي ورا القوره، والصدغي اللي هو الحته دي. للاسف النوع ده نادر، بيصيب 2% بس من الناس وملوش علاج، وبعكس انواع الخرف التانية بيجي للناس في سن اصغر من العادي، واعراضه مش دايما بتتلاحظ بسهوله. من ضمن الاعراض دي مثلا تغيرات في الشخصيه. البني ادم ممكن يبقى عنيف اكتر، وقح اكتر، طايش اكتر، اناني، لا مبالي بمشاعر الاخرين، مع انه في العادي ما كانش كده. كلها لو ناخد بالنا حاجات منفره جدا وممكن تخلي الناس تبعد عن الشخص ده. لان اول حاجه ممكن نفكر فيها انه يا اما الشخص ده بقى طبعه سيء، يا اما اضطراب نفسي. وقليل قوي لما حد يجي في باله ان التغيرات السلوكيه دي ممكن تكون علامه على ان في تلف في المخ نفسه. من ضمن الاعراض برضو مشاكل في الكلام او في اللغه. الشخص ما يبقاش عارف يفتكر الكلمه اللي هو عايز يقولها، او الكلام اللي هو عارفه لما يتقال قدامه ما يعرفش معناه ايه، او يستخدم كلمه بدل كلمه تانية، او يلخبط في طريقه نطق الكلام اللي هو عارفه كان بيقوله قبل كده عادي، او يلاقي نفسه بيكرر اللي بيتقال قدامه بشكل قسري، شبه الايكوليليا اللي اتكلمنا عنها في سحله قبل كده. ومع تدهور الحاله تبدا تظهر مشاكل الذاكره، وده الجزء المؤسف فعلا من الموضوع. الشخص فجاه بيلاقي نفسه في عالم غريب عليه، قدرته على التعرف على الوشوش اللي هو كان عارفها من قبل كده بتتراجع، وده نفسه ممكن يخلي طباع المريض تبقى اسوأ. لان تخيلوا معايا كده، لو نمت وصحيت لقيت نفسك في عالم مش عارف فيه حد، ومش عارف فيه حاجه، ومش عارف تتواصل مع اللي حواليك. ازاي البني ادم ممكن يعيش في عالم زي ده؟ اوكي، انا حاسه ان الدنيا دخلت بينا في حته ضلمه، فلنكتفي بهذا القدر النهارده. لو عجبتكم السحله دي، لايك، شير، واسحلوا اصحابكم، والمزيد من السحلات في زرار ما دوسوا عليه.